سنة 1968 كانت آيريس واقفة جنب خطيبها بول في افتتاح مطعم سكاي فيو. المكان كان مليان موسيقى وضحك، وبول فجأة ركع قدامها ولبسها خاتم الخطوبة. المفروض اللحظة تبقى أسعد لحظة في حياتها، بس في ثانية كل حاجة اتغيرت. ولد كان فوق في الدور الأعلى رمى عملة معدنية بهزار، بس العملة نزلت بطريقة غريبة كأن حد بيوجهها، ودخلت فتحة التهوية اللي جنبهم. العملة علقت جوه مروحة، والمروحة وقفت فجأة، ولا حد من اللي بيرقصوا كان واخد باله إن الأرضية الزجاجية اللي تحت رجليهم بدأت تشرخ. كل ما حد يتحرك الشروخ تكبر أكتر، والدعامات الحديد اللي شايلة المكان بدأت تضعف. المسامير بدأت تفك واحدة واحدة. فجأة ريشة من المروحة اتكسرت بسبب العملة وطارت خبطت في ماسورة غاز قريبة. الناس مكملة رقص وضحك ومش حاسين إن الغاز بيتسرب حواليهم، والتشققات بتزيد بسرعة. آيريس قلبها كان حاسس إن مصيبة جاية، وفجأة الأرض اتفتحت تحت بول ووقع لتحت. اللي حواليه بدأوا يقعوا ويمسكوا في الأعمدة الحديد بأي طريقة، وبأعجوبة بول قدر يمسك في طرف لوح زجاج مقوى متعلق بيه بكل قوته عشان ما يقعش. آيريس مدت إيدها تحاول تنقذ بول، لكنه زلق ووقع في النهاية. الفوضى انفجرت والناس حاولت تهرب بأي طريقة. ست كانت مولعة بالنار جريت ناحية تسريب الغاز، وده عمل انفجار ضخم في لحظة. اللي ما قدرش يجري بسرعة ما نجاوش. آيريس نجت بصعوبة من النيران. الموظفين صرخوا في الناس الباقية يخلوا المكان فوراً. الولد اللي رمى العملة جرى قدام الكل وكأنه بيدلهم على الطريق. الناس اندفعت ناحية مخرج الطوارئ، الممر انهار وقتل كل اللي دخلوه. بشكل معجزي الولد نجا من غير إصابة. الناجين الباقيين جريوا ناحية الأسانسير وهم بيزقوا بعض بعنف علشان يعيشوا. راجل عجوز زق آيريس بعيد، لكنه اتحشر نص جسمه في باب الأسانسير المزدحم. الأسانسير اتعطل من الحمل الزايد وسحقه بطريقة مرعبة. آيريس حاولت تدور على طريق تاني للهروب، لكن الضغط أثر على حملها. فجأة لاحظت إن الحاجات حواليها بتتحرك على جنب، والسقف بدأ يتشقق بشكل مخيف. حست بالخطر، طلعت بسرعة لفوق. الأرض اتشقت نصين وبقت منحدر حاد. الناس زحلقت لتحت ووقعت على الزجاج المقوى. واحدة فاكرة نفسها نجت، لكن لما بصت لفوق لقت بيانو بيتهز بخطورة. الموت تدخل تاني ورمى عملة على البيانو فوقع عليها وقتلها. كل اللي في المجموعة وقعوا. الولد حاول يهرب وهو مبتسم بسخرية لحد ما البيانو وقع عليه هو كمان. آيريس حزنت جدا على بول، لكنها شافت ولد تاني في خطر وخطرت بكل حاجة علشان تنقذه. في نفس اللحظة المبنى كله بدأ ينهار. في آخر ثانية آيريس مسكت حتة معدن، لكن لما بصت كويس اكتشفت إن مش إيدها اللي أنقذتها، بل خاتم خطوبة بول اللي كان متعلق في قضيب حديد. التعلق كان ضعيف، وبعد لحظة وقعت آيريس في النار تحت. ستيفاني صحيت من كابوس وهي في الفصل، لكنه ما كانش كابوس عادي. لمدة شهرين كاملين كانت بتحلم بنفس الحلم. ستيفاني حكت لزميلتها في السكن. في الحلم كان في ست اسمها آيريس، نفس اسم جدتها، لكن ستيفاني عمرها ما قابلت آيريس وما كانتش عارفة حتى إذا كانت لسه عايشة. زميلتها نصحتها ترجع البيت وتسأل علشان الكوابيس تقف. لما رجعت البيت سألت أبوها مارتي عن آيريس. مارتي اتضايق شوية وابتسم ابتسامة متوترة وكأنه بيخبي حاجة. في نفس الوقت أخوها الصغير تشارلي قال إنه رايح يزور قرايبهم، فستيفاني قررت تروح معاه. قبل ما يمشوا مارتي طلب منهم ما يجيبوش سيرة آيريس قدام القرايب، وده زود شكوك ستيفاني. إيه اللي حصل فعلاً لآيريس؟ لو الست اللي في الحلم هي آيريس وحصل لها حاجة وحشة، يبقى أمها جت منين؟ لما وصلوا بيت القرايب ستيفاني راحت مباشرة لعمها هاورد وسألته عن أمها دارلين. هاورد اتفاجئ وغير الموضوع بسرعة، لكن لما ذكرت مطعم سكاي فيو هو وزوجته بريندا اتصدموا بوضوح. ستيفاني فضلت تضغط عليهم لحد ما اعترفوا إن آيريس مش ميتة، لكنها انهارت نفسياً. بالنسبة لهم كانت كأنها ماتت. هاورد شرح إن بعد وفاة والدهم آيريس فقدت السيطرة. بدأت تبعت لهم خطابات مخيفة فيها تحذيرات وصور جثث. ستيفاني طلبت تشوف الخطابات وترفض طلبها، لكن بريندا قالت لها سراً مكانها. لما لقيتها اتصدمت لأن الصور كانت مطابقة لحلمها. ده معناه إن الأحلام غالباً حقيقية.
ستيفاني قررت إنها لازم تقابل آيريس بنفسها علشان توقف الكوابيس. وصلت لمخبأ بعيد في الجبال. عبر جهاز اتصال عند الباب، آيريس طلبت منها تمشي فوراً، لكن لما عرفت إنها حفيدتها طلبت منها تفضي جيوبها قبل ما تدخل. الباب التقيل اتفتح ودخلت ستيفاني بحذر. البيت كان مليان أفخاخ غريبة وحتى السقف مغطى بمسامير. آيريس قالت إن ده كله حماية من تهديدات غير مرئية. فجأة طفاية حريق وقعت بره، وآيريس حذرتها ما تلمسش أي حاجة لأن أي حاجة ممكن تبقى فخ قاتل. لما شافت حفيدتها ابتسمت وسألت عن دارلين. ستيفاني قالت إنها اتفصلت عن أمها وهي عندها 10 سنين ومش عارفة أخبارها. بعد كده سألتها عن الكابوس. آيريس قالت إنه مش مجرد حلم، هي شافت المستقبل قبل كده، شافت كارثة جاية. كانت مع بول فوق السطح وولد حاول يرمي عملة رغم إن الأمن منعه. بول كان على وشك يتقدم لها، لكنها فجأة عرفت إن المبنى هينهار والكل هيموت. حاولت تمنع الكارثة وخطفت العملة وخدت الشيء اللي هيبدأ سلسلة الأحداث. نزلت بسرعة، شالت وعاء كان مولع وخدت الميكروفون ونبهت الناس تبص تحت رجليها. بعض الناس حاولوا يوقفوها، لكن آخرين لاحظوا الشروخ. في الليلة دي أنقذت أرواح كتير والمبنى منهارش، لكن الموت ما عجبوش إن خطته اتخربت. بعد سنين رجع وقتل كل اللي كانوا هناك بما فيهم زوجها بول. آيريس تعلمت إزاي تحس بالموت قبل ما يجي، وقضت سنين بتحاول تمنع الكوارث. لكن دلوقتي الموت لحقها، كان عندها سرطان. وهي بتتكلم مع ستيفاني حصلت سلسلة أحداث. عدسة مكبرة عكست ضوء الشمس على صينية معدن والضوء وصل لحبل بدأ يدخن. آيريس قالت إن أحلام ستيفاني ممكن تكون علامة إنها ورثت موهبتها. لحظة الخطر وضربت العدسة بعيد. قالت لستيفاني تفضل تتعلم لأن الخروج خطر جدا. هي ما خرجتش من البيت بقالها 20 سنة، لكن ستيفاني رفضت وقررت ترجع الجامعة. آيريس حذرتها إن الموت جاي لعيلتهم، لكنها ما صدقتهاش. قبل ما تمشي آيريس أصرت تاخد الكتاب. قبل ما ستيفاني تخرج، آيريس شافت رؤية، الريح، البوصلة، والأشياء اللي هتبدأ السلسلة. عرفت إنها هتموت لو خرجت، لكنها خرجت عشان حفيدتها ورمت لها الكتاب. ولما ستيفاني ما صدقتش، آيريس قررت تثبت لها. هبت هوا قلبت البوصلة، خبطت طفاية حريق والطفاية طارت واخترقت فم آيريس. ساعتها ستيفاني صدقت أخيراً. العيلة حضرت الجنازة. ستيفاني قالت لهم إن الموت جاي، لكن محدش صدقها. في نفس الوقت أمها دارلين ظهرت وهي لسه غاضبة من أمها. في البيت ستيفاني بدأت تقرأ كتاب آيريس، بينما باقي العيلة كانوا عند هاورد بيعملوا شواء، بياكلوا ويضحكوا ومش حاسين بالخطر. الموت وصل. بابي كسر كوباية بالغلط وشظية زجاج دخلت وسط مكعبات التلج بدون ما حد ياخد باله. لما الكل شرب، جوليا بدأت تخنق وتخضه، لكنها في الآخر كانت سليمة. في نفس الوقت ستيفاني قرت فصل عن حادثة العملة والشواء وفهمت إن في خطر. تشارلي وبوبي لعبوا على الترامبولين بدون ما يلاحظوا شوكة حادة تحته. ستيفاني حست بالخطر وبدأت تتحرك ناحية بيت هاورد، لكنها ما قدرتش توصل لتشارلي. الأحداث بدأت تتصاعد، شظايا زجاج، ماكينة، حركات غريبة. فجأة هاورد داس على شظية زجاج، فقد توازنه ووقع قدام جزازة العشب اللي اندفعت ناحيته وقتلته. بعد جنازة جديدة، ستيفاني رجعت تراجع الكتاب، لقت ملحوظة بتقول إن حد نجا قبل كده، وبدأت تحلل ترتيب الموت. عرفت إن الموت بيتبع ترتيب معين من قائمة المطعم، وإن أفراد العيلة كلهم مرتبطين بالدم. لكن محدش صدقها واعتبروها مهووسة. إريك راح شغله وسلسلة حوادث بدأت حواليه، مروحة، سلسلة، معقم قابل للاشتعال، نار، انفجار. نجا بصعوبة، لكنه برضو ما صدقش إن الموت بيطاردهم. ستيفاني قررت تراقبه وتحميه، لكنها ما قدرتش تمنع الكارثة التالية. جوليا اتسحبت بالغلط داخل شاحنة قمامة، ورغم محاولتهم إنقاذها اتسحقت أمامهم. العيلة بدأت أخيراً تصدق. بعدها براندا كشفت سر صادم، إن إريك مش ابن هاورد الحقيقي، وده يمكن سبب نجاته. يعني الدور الجاي على بوبي.
راحوا المستشفى يقابلوا ويليام، نفس الولد اللي آيريس أنقذته زمان. قال لهم إن في طريقتين بس لهزيمة الموت، يا تقتل حد ياخد مكانك، يا تموت وترجع للحياة. لكنه حذرهم إن التدخل الزايد ممكن يخلي الأمور أسوأ. إيريك اقترح يخلي بوبي ياكل فول سوداني علشان يعمل حساسية قوية ويرجعوه للحياة طبياً. حاولوا يجيبوا فول سوداني من ماكينة، لكن سلسلة جديدة بدأت وانتهت بكارثة داخل جهاز الرنين المغناطيسي. قوة المغناطيس جذبت كل المعادن واتسحق إيريك، وبعدها ما بالطار واخترق رأس بوبي وقتله. ستيفاني ودارلين وتشارلي فهموا إنهم ما يقدروش يقاوموا الموت، وقرروا يروحوا كوخ آيريس في الجبال. عملة معدنية وقعت من الدفتر من غير ما حد يلاحظ. وصلوا الكوخ، لكن سلسلة جديدة بدأت. انفجار ضخم حصل، ستيفاني وقعت في بركة مياه، تشارلي اتحشر، ودارلين أنقذته قبل ما عمود إنارة يقع عليها ويقتلها. تشارلي أنقذ ستيفاني وأعاد تنفسها، وظنوا إنهم كده خدعوا الموت، لكن لما عرفوا إن قلبها ما توقفش أصلاً فهموا إنهم ما نجوش. بعد أسبوع، أثناء زيارة بيت حبيبة تشارلي، ستيفاني وخزت صباعها بشوكة وردة، نفس اللي حصل في الحلم. عجوز أسقط عملة تدحرجت لحد سكة القطر، وكان القطر جاي بسرعة. ساعتها الإحساس بالخطر رجع بقوة. شافت عربية حمراء شبه اللي في الحلم. فجأة خرج القطر عن مساره واندفع ناحيتهم. ستيفاني وقعت، تشارلي شدها وأنقذها. للحظة بين إنهم نجيوا، لكن الحقيقة إنهم ما نجيوش.